اي زول يقول لك الاخوان المسلمين ما عندهم علاقة بالجيش، ولا الجيش ما عنده علاقة بالاخوان المسلمين، وما في اخوان مسلمين في السودان حاليا، وريه الفيديو ده، خليه اعمل له tag ولا خليه يشاهد الفيديو ده. انا اخو مسلم كنت شغال مع الاخوان المسلمين من 23، انا حذيفة موسى، من 23 نهاية شهر 7 كم 20 7 لحد نهاية 2024، انا كنت شغال مع الاخوان المسلمين في كتيبة اسمها فرت من قسورة. فرت من قسورة دي كنت شغال معاهم تحت الرقم 187187099. ده رقم تعريفي مبدئي، لانه بعدين بيضموك بعد تنتهي على حسب فهموا نعم وزعيم تنتهي الحرب دي بيضموك لجهاز الامن والمخابرات، بيدوك رتبه، اللي هو كانوا وعديني يدوني نقيب، انه حيدوني نقيب او رائد، حاجة بالشكل ده كده. وطلع كله كلام كذب. دخل انا ناس امرق افتهم واعترف عليهم انه شغلتهم كذب وجهاد في سبيل الله، لا في جهاد في سبيل الله لا في كلام. تمام. شغلنا كان كيف؟ انا ما بعرف بضرب سلاح او ما عندي شهادة بتاع ضرب سلاح او ما اشتغلت معاهم ايام الجامعة. طبعا الاخوان المسلمين الطلبة في الجامعة بيعرفوا يضربوا سلاح كلهم، بيودوهم معسكرات بيدربون هنا. انا ما بعرف اضرب سلاح، وخشيت لهم عن طريق واسطه عن واحد قريبنا، ملقبينه بالشيخ، اللي هو عميد صقر وثلاث نجوم في جهاز الامن والمخابرات الوطني تابع للاخوان المسلمين. تمام. هو اللي دخلني في النازل. كنت انا خارج السودان شغال سواق، وجابني والتي جاهد في سبيل الله والحنك بتاعهم ده. تمام. وجيت فعلا، ولكن ذاك لحد الوقت ده كنت مقتنع اني شغال جهاد في سبيل الله فعلا وكلام زي ده. تمام. في حيث انه لقيت ذاته قريبنا ده اولاده في تركيا وبيقروا وبيدرسوا عايشين، وداير يزودنا نحن. الخلاني انا امرق واقول لهم شنو؟ ما ادوني راتب الفترة دي كلها، لا ادوني راتب لا ادوني رتبه لا ادوني هناي. تاني تبعونا، قال لي تتبع للدفعه 89 جهاز امن المخابرات. قلت له سعادتك ده العساكر. قال لي لا لا، هاي بنديك بعدين بعد نفرض سيطرتنا الكاملة وبصورة واضحة على السودان ده، ونشيل البترينا، نشيل البترينا ده برا اللي هو البرهان. تمام. قائدنا اللي كنا بناخد تعليمات من مكتب ابن عوف، ابن عوف بتجينا تعليماتنا نحن كفرط من قسورة من مكتب ابن عوف مباشرة، وابن عوف بتجيه من كرتي، من علي كرتي. تمام. والقصة طويلة هي تعرفوها إن شاء الله في لايفات، خليكم متابعين تابعوني بس، لايفات فيديوهات، حاشرح لكم القصة كلها. لكن دار الناس تعرف إنه الأخوان المسلمين مسيطرين على الشغلة دي مدورينهم. أي أما الكاهن وده دي كلها إعلام بتاع كيزان، وهنا فاهمين إنه كاهن وبتاع وزول مكنة وزول هنا، هو قاعد بترينا ساي، زول ما عنده أي دور، ما تشوفه كده. الشغلة دي مدورة من تحت يا أخوان.